السلام عليكم اخوان، كي دايرين؟ لاباس؟ هانيين؟ اموركم بخير؟ كتعاودوا كلشي بخير ولا خير؟ اليوم ان شاء الله غنضربوا شي جولة السوق ديال اثنين عين عوده. تحياتي لكم وبقاو معنا في الفيديو، بارطاجيو وديروا شي abonner. تحياتي لكم، تهلاو ليا في راسكم. الله يبارك. وانتم الاخوان، حنا عند عمر، خاص شي حاجة ديال droguerie ديال ال marchandise. هانتوما الاخوان، راه مازال تحت السلعة. هانتوما اللي خاصها شي حاجة بالجملة بالتسقيط بال détail، اللي بغى شي حاجة شي بياسه. هانتوما الاخوان، راه مازال تحت في السلعة، مازال تيفرش. داكشي ديال الكوكوط البوطار. عمر عمر. هانتوما الاخوان، خاصها شي حاجة يجي عند عمر السوق، بلاصة تكون جوطيه فين كاين الحوايج قدام pièces يلا ferraille. تيكون هنا في اثنين في عين عودة، تكون في سبت تمارة حدا صحاب البال، السلعة ديال البال ديال الحوايج ماشي البال ديال التبن. حدا ال réseau اللي كاين في سوق السبت، ياك باقي حدا ال réseau عمر؟ راه مازال في سوق السبت باقي حدا ال réseau. هانتوما الاخوان، مازال تحت في السلعة. الله يسخر لك اخي عمر. هانتوما الاخوان، هيا عيشوا راه وصلات. خاصها شي حاجة يجيو عند الدراري، يجي الرحبه ديال الدجاج. الاخوان خدينا هاد البيكاله. هاد نصورها. هانتوما الاخوان خديت هاد البيكاله، جابها الله من السوق. الله يسخر، الله يبارك. السلام عليكم اخوان. هانتوما اللي بغى يصاوب شي سنة، بغى يصاوب شي فم عند الاخ هنايا هنا في السوق، مرحبا به. الدخلة ديال جهة بحال داخل الرحبه ديال الدجاج، ها هو خدام الله يبارك، يصاوب شي حد شي تما الله يبارك. هما الاخوان خاصها يصاوب شي سنة، عمر لا حيدها ويعمر بلاصة السنان، صاني الاسنان. الله يسخر، الله يسر الامور. ها هو خدام تيصاوب الناس الفم. مرحبا مرحبا. عطيهم النمرة اللي بغا يجيو عندك. انا نصور لكم النمرة ديالو اللي بغى يتصل به. ها هي النمرة ديالو. اللي بغى يصاوب شي فم ولا بغى يصاوب شي سنة حيده، بغى يعمر بلاصتها، ها النمره، اتصل به. وحتى فين كاين وسط السيمانه، الا بغيتو تجيو عنده في وسط السيمانه. وتحياتي لكم.